القانون 14. تساؤلات جنسية طبية حساسة. أنا من أسرة محافظة حيث الجنس لا يمارس قبل الزواج، لكن كنت أعشق رجلاً وعدني بالزواج بي، وخفت أن يتخلى عني إن لم أمارس الجنس معه، وفي الوقت نفسه كنت أرغب به، فهو الذي أحببت لسنتين. لكن بعد الجنس بدأ بالتغيير من ناحية قرار الزواج، رغم أنه ما زال يفعل سلوكيات الحب ويمارس الجنس معي. أشعر أني أعيش في هلع ورعب من معرفة أسرتي، وأشعر بالعار لأني لم أكن الفتاة المثالية، ورغم علمي بأنه لا يجب حسب معتقداتي ممارسة الجنس قبل الزواج، قمت بالفعل ولن أسامح نفسي. أعرف يقينا أنه لن يقبل بي رجل لو عرف أن غيره قام بفض غشائي. وجدت بلدا يسمح فيه بعملية ترقيع الغشاء، ومن بعد القيام بها صرت أشعر بشعورين في آن واحد: راحة أني لن أرفض في الزواج، وغضب لأني أشعر أني عاملت نفسي كسلعة في هذه العملية. الجنس قبل أو بعد الزواج. حين تقرر ممارسة الجنس يجب أن تكون قد تفحصت معتقداتك الخاصة بالجنس ونوع الجنس الذي تفضله، ولا تضع أي توقعات بعده. أن تمارس الجنس خوفًا من تخلي الشريك هذا سلوك يدل على عقدة التخلي. إن مارست سلوكًا من عقدة اعرف أن النتائج لن تكون في صالحك. إذًا إن الجنس عالم خاص بحد ذاته، وكما أنك قد ترتاح لشخص لكنك لا تتقبل شكله فلا تكمل معه بعد الموعد الأول لأنه لا يتناسب شكليًا مع النمط الذي يجذبك. كذلك الجنس بعد أول عملية جنسية قد يتغير الشخص عليك حتى لو كان زوجًا، لأنه ربما لم يجد توافقًا معك في الجنس أو لم ينجذب لك في العملية. علميًا ممارسة الجنس مع شريك في علاقة ارتباطية مدة سنتين أمر طبيعي، لكن في القصة هنا من الواضح أن معتقدات المرأة تخالف هذا الشيء. لهذا يجب أن يتفحص كل شخص طبيعة معتقداته قبل الإقبال على الجنس. ممارسة الجنس مع شريك أعطى وعدًا بالزواج لا تعني أنه سيلتزم بهذا الوعد فيما بعد، بل نسبة ضخمة من الرجال النمطيين سيصنف المرأة بعد الجنس بأنها غير سوية ولو كانت حبيبته. هذا لا ينطبق على الرجل الناضج الواعي، فهو لا يرى أي تجربة بشكل تصنيفي بل يتصل بواقع القصة كما هي. من الواضح بأن الرجل في القصة منجذب لها جنسيا، لكن هو لا يريد سوى علاقة ارتباطية بلا مسؤوليات الزواج الكامل. لهذا ستجده يسوف ويؤجل ويتعذر إلى ما لا نهاية. الشعور بالعار والدونية والحكم على الذات لدى المرأة في هذه القصة بأنها شخص سيء هذا تدمير ذاتي من الناحية النفسية. اعتقادها بأنها تعرف الأمر الصحيح من الخاطئ بناء على ما ورثته، والمنطق هذا ليس الواقع لطبيعتنا البشرية. نحن كائنات شعورية وهي كانت تحبه، وربما كان هناك تعلق ارتبط بتجوف عاطفي. سيطرت شابة على ذاتها وهي واقعة في حب أو تعلق فقط لأن المنطق في بيئتها يرفض الجنس قبل الزواج. معتقداتها أمر خاص بها، لكن يجب أن تنظر إلى الواقع كما هو، فنحن لسنا في عالم مثالي وكل رؤيتها للجنس مغلوطة ومرتبطة بالعار، ولكن الأمر جزء من غريزتنا وطبيعتنا كبشر، فيجب ألا تكون قاسية على نفسها، ويجب أن تفهم أبعاد ما حدث لتتشافى وتتصالح مع ذاتها. عزيزي القارئ، عزيزتي القارئة، إذا كانت معتقداتك تخالف ما فعلته الفتاة بأنها مارست جنسا قبل الزواج، أرجو ألا تصنف أو يحكم عليها من موروثاتك، والنظر إلى القصة بشكل ثلاثي الأبعاد. فهي ليست سوى فتاة أحبت بصدق، ونحن كائنات شعورية لا منطقية آمنت بصدق بشريكها، ليست لأنها ساذجة بل لأنها أحبته. عندما ننظر إلى البشر بهذه النظرة العميقة ستسقط الأحكام من أعيننا، وفي النهاية لا ننسى أن معتقداتنا ليست دستورا يعيش عليه البشر أجمع.
عملية ترميم غشاء المهبل. قد يستغرب البعض مثل هذه القصة في الكتاب، لكنها حالة متكررة خلف أبواب العيادة. هي ليست قصة فتاة واحدة أو اثنتين، فالكثير من الفتيات اللاتي يعشن في أسر محافظة قد يمررن بتجربة مماثلة. لا ينطبق الأمر على الفتيات اللاتي يملكن معتقدات مختلفة عن أسرهن، فهؤلاء الفتيات لا يفكرن أبدا في مثل هذه العملية. الهدف من هذه القصة ليس أن نكون مع أو ضد سلوك الفتاة، بل أن نتفهم حالتها النفسية التي أدت إلى النتيجة. فبسبب ربط الجنس بالعار والشرف لم تستطع الفتاة مشاركة أسرتها والشعور بالتقبل منهم والوصول إلى حل مشترك يريحها، بل اضطرت إلى أن تعيش في رعب وتخضع لعملية جراحية مؤلمة نفسيا أكثر من أن تكون مؤلمة جسديا. عملية تقول لها بالفم المليان: أنت لا قيمة لك ولا شرف بلا هذا الغشاء. يؤلمني أن قيمة الإنسان أصبحت تختزل في جسده في مجتمعنا. أتساءل لو كانت هذه العذرية للرجل في جسده، فكم من الرجال سيخضع لمثل هذه العملية؟ لا أستطيع أن ألومها شخصيا على قرارها، فهو في عقلها يمثل الحياة أو الموت في بعض الأسر، لكن علميا يجب أن يتقبل الإنسان جسده ولو كان الشريك لن يقبل به. لهذا السبب أفضل ألا يكون معه من الأساس. فلماذا تفكر في الزواج بشخص يختزلك في جسدك؟ وهذا سر شعور الفتاة بالغضب بعد العملية، لأنها أخضعت جسدها لجراحة قد تؤذيها فقط ليتقبلها رجل، وهذا هو تسليع الجسد. أعرف أنك تعتقد أن ما أتحدث عنه مثالي، ولكنني لا أكتب لأبناء الوطن العربي في يومنا هذا، بل أرى ل100 عام للأمام، حين يكون ما أكتب لهم بسيطا ومنطقيا ومنهج حياة. أنا في زواجي التقليدي لا أنسى أول يوم دخل علي غرفة النوم رجل يدعى زوجي، ولا أعرف من هو. كنت خائفة ولا أحمل أي فكرة عما سيحصل سوى شرح سطحي من والدتي. اقترب مني وبدأ بخلع ثيابي وأنا في ذهول. كيف يا ترى يراني عارية رجل لم أتحدث معه سوى ساعتين؟ كان الأمر أشبه باغتصاب موثق بعقد رسمي. نمت والدموع في عيني، وجسدي كان رافضا لما يحصل، فشعرت بألم شديد تكرر في الأيام التي بعدها إلى درجة أني توقفت عن الجنس معه. طبيبتي قالت هذه حالة طبية، التشنج المهبلي. انفصل عني زوجي لأنه لم يتحمل الأمر بعد أشهر من ممارسات جنسية تفريغية بلا حميمية. بعد انفصالي تعرفت إلى شاب وتكونت علاقة ارتباطية، وبدأ الأمر تدريجيا بالتلاشي من تلقاء نفسه، ولم أكن أعرف أن هناك نشوة جنسية للمرأة إلا حين عرفته. التشنج المهبلي أحد أسباب نقدي اللاذع لأسلوب الزواج التقليدي الذي يحرم الشريكين من فترة لتكوين رابطة سوية. هو ما حصل لهذه الفتاة ولكثير من الفتيات غيرها، فهي فتاة لا تفقه في الجنس شيئا، وللجنس تأثير نفسي يفوق ما يتوقعه أي إنسان غير مختص. فإن تقبل على ممارسة جنسية مع شخص فقط لأن الأوراق وثقت أنه زوجك وأنت لم تحدثه سوى بضع مرات، إنها لصدمة نفسية جنسية حقيقية. ينتج التشنج المهبلي عن رفض الفتاة النفسي للعملية الجنسية الغريزية مع شخص لا تحمل له مشاعر، فالجسد والعقل وحدة واحدة، والجنس العاطفي هو مكمل للحب. الممارسات التفريغية تزيد من حدة التشنج المهبلي، ويصبح الجنس تجربة مؤلمة بدل أن يكون لذة ومتعة. قد يركز الطب البشري في علاج التشنج المهبلي على تمارين لعضلات الحوض والتنفس، ورغم أني لا أنكر أن لها تأثيرا جزئيا، لكن العلاج الحقيقي يكمن في وجود إريحية وجاذبية وأمان مع الشريك. من تعرضت لتحرش جنسي في طفولتها قد تعاني التشنج بسبب الصدمة النفسية الجنسية المكبوتة، ويجب هنا علاج التحرش تحليليا. النشوة الجنسية عند المرأة: تحتاج المرأة إلى وقت لتصل إلى نشوتها الجنسية بعد مداعبات وحميمية،
ويجب أن تكون الإريحية المتبادلة مع الشريك والجاذبية في أوجها. فلكي تصل المرأة إلى الاكتفاء الجنسي قد تحتاج إلى ما يتراوح بين 3 إلى 5 نشوات جنسية في نفس العملية، ولهذا الرجل الذي يكون صاحب إدراك جنسي يعرف أنه يجب أن يؤخر نشوته إلى أن يصل بها إلى نشوات تجعلها مكتفية. ومن يقرأ هذه الكلمات سيعرف لماذا تعاني الكثير من النساء كبتا وجوعا جنسيا بصمت. أسباب عدم وصول المرأة إلى نشوة جنسية: انعدام الثقافة الجنسية والزواج التقليدي التفريغي. يلاحظ أن نسبة ليست بقليلة من النساء لم يدركن أن للجنس نشوة خاصة بالمرأة، وأنه ليس فقط لمتعة الرجل، خصوصا من عشن مع زوج يمارس الجنس التفريغي يعاملها كأداة ويركز على احتياجاته، وفي الآن ذاته لا يملكون وعيا جنسيا، إضافة إلى اختلاف البنية التشريحية للأعضاء الجنسية للمرأة. العلم والدراسات بيّنت أن للمرأة جزءًا البذر من الجهاز التناسلي وظيفته الوحيدة المتعة والوصول إلى النشوة عند التحفيز. لم يتم إلى الآن اكتشاف وظيفة أخرى للبذر. فقط 30% من النساء تصل إلى النشوة عن طريق الإيلاج. معظم النساء تحتاج إلى التحفيز الخارجي للوصول إلى النشوة. الجنس المستعجل قصير المدة: من تكن مع شريك سريع القذف أو لا يملك أسسا جنسية تجد أنه ينهي العملية بأكملها ب10 دقائق، وهنا حتى لو كانت تحبه أو تنجذب له فلن تصل إلى نشوتها. وللتوضيح فقط، لأي رجل يقرأ الكلمات: عدم وصول المرأة إلى نشوتها بعد تحفيزها يعادل أن تكون محفزا وعضوك في أوج نشاطه، ثم يتوقف الشريك ويقول لك: انتهى الجنس بالنسبة إلي. ما هو شعورك لو حصل مثل هذا الشيء لك؟ عدم وجود جاذبية للشريك: قد تفقد الجاذبية الجنسية في أي وقت من العلاقة العاطفية حين يتكون كبت شعوري أو ألم مع غياب الحوار والمصارحة فيه. قد يبدأ أحد الشريكين بفقدان انجذابه تدريجيا للآخر، وسيتجلى هذا بعدم وجود نشوة في أثناء الجنس. المتعددة جنسيا: أقصد بالتعدد هنا من تمارس كل عدة أيام مع شخص مختلف. قد تجدها حين تكون مع شريكها الذي تحب أن تشعر بعقدة الرخص، تنشأ حسب البيئة والمعتقدات، ليس عند الجميع، وكأنه لكثرة تعددها تشعر بشكل لا واع باسترخاص لجسدها، فلا تصل إلى نشوة مع من تحب. وهذا نمط ملاحظ بشكل أكبر في العالم الشرقي. المتزوجة الازدواجية: عند بعض النساء المتزوجات اللاتي يعشن في علاقة عاطفية ويكون الزوج صوريا أو روتينيا يعامل كأخ، قد لا يصلن إلى النشوة مع العشيق بسبب عقدة الذنب اتجاه الزوج.